كما يجب. حينا مع والدنا. أولا مساء الخير، كل سنة وانتم طيبين. النهارده نحن عندنا عيد الشهيد مار استيفانوس. هذا العيد في تقليد في الكنيسة السوريانية، أبونا لما بيقراش الإنجيل الشمامسة بيقروا الإنجيل بدءا من أقدم رسالة. هلا حتشوفوا كل الشمامسة ياخذوا بركة قراءة الإنجيل، فبنطلب من الشمامسة يقرأوا هيك بصوت عالي كويس، وبعديها هن حيتكلموا بقى، كل واحد حيقول إيه مفهومه عن الشماسية، هو ليه صار شماس؟ إيه معنى واحد يكون شماس حقيقي خادم في مذبح الرب؟ وماذا تعني كلمة الشماسية؟ تفضل. حينئذ خاطب يسوع الجموع وتلاميذه قائلا: على كرسي موسى جلس الكتبة والفريسيون، فكل ما قالوا لكم أن تحفظوا فاحفظوه وفعلوه، ولكن حسب أعمالكم لا تعملوا، لأنهم يقولون ولا يفعلون. فإنهم يحزنون أحمالا ثقيلة عسرة الحمل ويضعونها على أكتاف الناس، وهم لا يريدون أن يحركوها بأصابعهم بكل أعمالهم يعملونها لكي تنظرهم الناس، فيعودون عصائبهم ويعصمون أهداف ثيابهم، ويحقون المتكئ الأول في الولائم والمجالس الأولى في المجامع. والتحيات في الأصوات، وأن يدعوهم الناس سيدي سيدي، وأما أنتم فلا تدعوا سيدي، لأن معلمكم واحد المسيح، وأنتم جميعا إخوة. لا تدعوا لكم أبا على الأرض، لأن أباكم واحد الذي في السماوات. ولا تدعوا معلمين، لأن معلمكم واحد هو المسيح، وأكبركم برضه وأكبر، كم يكون خادما لكم. فمن يرفع نفسه يتضع، ومن يضع نفسه يرتفع. ولكن ويل لكم أيها الكتبة والفريسيون المراؤون، لأنكم تغلقون ملكوت السماوات قدام الناس، فلا تدخلون أنتم ولا تدعون الداخلين يدخلون. ويل لكم أيها الكتبة والفريسيون المراؤون، لأنكم تأكلون بيوت الأرامل ولعل تقيمون صلواتكم، لذلك تأخذون دينونة أعظم. ويل لكم أيها الكتبة والفريسيون المراؤون، أنكم تطوفون البحر والبر لتذكروا دخيلا واحدا، ومتى حصل تصنعونه ابنا لجهنم أكثر منكم مضاعفا. ويل لكم أيها القادرون القائلون: من حلف بالهيكل فليس بشيء، ولكن من حلف بذهب الهيكل فليلتزم. أيها الجهال والأنبياء، أيهما أعظم، الذهب أم الهيكل الذي يقدس الزاد؟ ومن حلف بالمذبح فليس بشيء، ولكن من حلف بالقربان الذي عليه يلتزم. أيها الجهال العميان، أيهما أعظم، القربان أم المذبح الذي يقدس القربان؟ فإن من حلف بالمذبح فقد حلف به بكل ما عليه، ومن حلف بالهيكل فقد حلف به وبالساكن فيه.
السماء فقد حافظ عرش الله والجالس عليه. ويل لكم أيها الكتبة والفريسيون المراؤون لأنكم تعشرون النحل والشمس والكمون وتركتم أثقل الناموس الحق والرحمة والإيمان. كان ينبغي أن تعملوا هذا وتتركوا تلك أيها القادة العميان. أيها القادة العميان الذين يصدقون عن البعوضة ويبلعون الجمال، ويل لكم أيها الكتبة والفريسيون المراؤون لأنكم تقولون خارج الكأس والصفحة وهما داخل مملوءان استطفاء ودعارة. أيها الفريسي الأعمى، نقي أولا داخل الكأس والصحفة لكي يكون خارجهما أيضا نقيا. ويل لكم أيها الكتبة والفريسيون المراؤون لأنكم تشبهون قبورا مبيضة تظهر من خارج جميلة وهي من داخل مملوءة عظام أموات وكل نجاسة. هكذا أنتم أيضا من خارج تظهرون للناس أبرارا ولكنكم من داخل مشحونون رياء وإثما. ويل لكم أيها الكتبة والفريسيون المراؤون لأنكم تبنون قبور الأنبياء وتزينون مدافن الصديقين وتقولون لو كنا في أيام آبائنا لما شاركناهم في دم الأنبياء. فأنتم تشهدون على نفسكم أنكم أبناء أنبياء فاملأوا وأنتم مكيال أباكم. تفضل. طيب انا بعرف كثير بس هي